بس درواك يكون اكو بيه واير تسليك شي. ايه جاي تابع. هذه معدات الثلجة، يعني معدات الانطلاق. هاي شفتي، هاي شوف اذا صديق انتو الجيران. هاي عمري ثلج. ثلج؟ ايه هسه شوف، هسه اجيب لكم. بس ثلج تردون الماي اجيب لكم اياه؟ ايه هسه اجيب لكم هسه.